نشرت الإدارة العامة للأمن الوطني عبر صفحتها الرسمية على فيسبوك مقطع فيديو يوثق ارتكاب عدد الجماهير الرياضية لأعمال عنف وشغب واعتداء على الأعوان على مدرجات ومحيط عدد من الملاعب، حيث تم ضبط بعض الأنصار كانت بحوزتهم أسلحة بيضاء ومخدرات القنب الهندي. كما تورط البعض الآخر في تهميش التجهيزات ورشق الأمنيين بالموارد الصلبة والشماريخ. أكد مدرب الترجي الرياضي التونسي نبيل معلول في تصريح لفوت 24 أن الفريق هدفه التتويج بدوري أبطال إفريقيا، وأضاف أن الفريق بدأ التحضيرات للمسابقة منذ بداية الموسم، مؤكدا هذا الهدف هو غاية الجميع على غرار الجماهير الترجية. أما بخصوص منافس فريق باب سويقة في الجولة الأولى، فقد قال معلول أن نادي المريخ السوداني جاهز لمواجهة الترجي رغم تغييره للمدرب، ويذكر أن اللقاء سيدور اليوم السبت على الساعة 5 بتوقيت تونس في ملعب حمادي العقربي برادس. شكرا على المشاهدة، لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش توصلكم الأخبار الحصرية.